ماجد المهندس، بس سعودي ماجد المهندس، مو عراقي. لا. عراقي. عراقي، لا عراقي. سعودي. عراقي. ماجد المهندس سعودي، شنو عراقي؟ شلون يعني سعودي؟ هو عراقي. لا حبيبي، اصله عراقي، بس هو اخذ الجنسية السعودية واخذ الجنسية العراقية. لا لا، هو ماجد المهندس سعودي، من يطب للسعودية يسموه سعودي. بس استغنى عن الجنسية العراقية؟ اي والله. هسه ما عنده جنسية ما عنده عراقية؟ جنسية عراقية، يطب العراق بفيزا. يطب العراق فيزا. اي طبعا. ماجد المهندس سعودي. اي okay، مطرب السعودي العراقي. هسه نحن ما نقدر ندخل اجواء. لا بس قصدي من قلت فلان عراقي ولا ببالي ماجد المهندس، الشباب قالوا ماجد المهندس، ماجد المهندس سعودي، حتى من يقدموه الفنان السعودي ماجد المهندس. طب ما يقول الفنان العراقي اذا مستغني عن حجي مو يهمك الموضوع شوي. بس قصد اذا مستغني عن الجنسية، اذا مستغني عن الجنسية اعتقد استغنى يا سيدي. okay، هو باع الوطن بالوطن العربي يعني هاي اتفاقيات، ماكو عربي عنده جنسيتين عربية بالوطن العربي، ماكو.